واش كنتي كتعرف أن العسل فيه شفاء، والقرآن تطرق لهذه المعلومة قبل قرون؟ واش كتآمن بأن العسل ماشي غير مادة حلوة، ولكن دواء حقيقي كيداوي أمراض خطيرة، والقرآن كان سباق لهذا الاكتشاف؟ يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. سبحان الله، العسل مذكور في القرآن على أنه فيه شفاء للناس. الدراسات الحديثة بينت على أن العسل فيه مضادات للأكسدة ومواد طبيعية كتقتل البكتيريا وكتساهم في التئام الجروح وكتنقص كذلك الالتهابات. حتى في المستشفيات بداو كيعتمدوا عليه في بعض العلاجات، خصوصا في الجروح والحروق. يعني القرآن الكريم عطانا المفتاح قبل بزاف ديال الأبحاث والدراسات. إلا كنتي كتآمن بقوة الإعجاز العلمي القرآني، دير like و partager مع.